Happy Mother's Day. Love you, my mom. I hope you enjoy our surprise. Merci. السلام عليكم، مساء الخير ومساء النور ومساء الورد والياسمين يا أحلى وأغلى وأجمل وأروع مشتركات في قناتي. خوتي وخياتي العزاز، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. بديت لكم هذا la vidéo نهدي لكم هذه الوردة الشابة ليكم، ولكل وحدة دارت لي تعليق ولكل وحدة دارت لي j'aime، نهدي لكم هذه الوردة اللي هدتها لي بنتي، ربي يحفظها لي. نحبكم في الله، ربي يدوم محبتنا وعشرتنا، ربي يحفظكم ليا ان شاء الله. وقبل ما نبداو la vidéo تاعنا تاع اليوم، نهار اليوم، نحب نرحب بكل مشتركة معنا انضمت لينا، نقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم مع ام حاتم كيتشن. وإلا عجبكم la vidéo لنهار اليوم، خلوا لي في التعليقات، اكتبوا لي واش راكم، واش حوالكم، كاش سخانه عندكم. احنا راهي عندنا سخانه، راهي اجواء ربيعيه ولا اروع. راح نخليكم تشوفوا لقطات من الاجواء اللي جوزتها مع بناتي بعد ما كملوا الامتحانات. اليوم عيد الام هو يوم رمزي، هذا مكان. اليوم عيد الام هو عيد نحتفل به كل يوم، كل يوم نشوفوا امهاتنا بصحتهم، هذا هو العيد الحقيقي. نتمنى لكل امهاتكم طوال العمر والصحة والخير والبركة. الله يحفظ كل الامهات ويرحم اللي ماتوا اللي راهم بجوار الله. نتمنى لكم مشاهدة ممتعة، راح نخليكم تشوفوا اللقطات والأجواء اللي جوزناها. تهلاو في روحكم وإلى الملتقى إن شاء الله. سلام.